السلام عليكم، جبت لكم بنيون تاع العيد. على بالي بلي ما عندكمش الوقت، هذا يتحضر في 5 دقائق. نجيبو deux boîtes تاع غاليطه، نطحنوهم كيما هكا، حوالي 400 غرام، نرحوهم حتى يولوا رطبين، ونزيدو معاهم كاس تاع كاوكاو. اللي عنده اللوز يدير لوز، اللي عنده بندق كيما انا يدير بندق. نديرو معاهم نص كاس تاع زبيب ونرحوهم حتى يولوا بهذا الشكل ولا هاد la texture. نزيدوهم على الغاليطه تاعنا ونزيدو معاهم حوالي واحد 100 غرام تاع دهان مارغرين تكون بدرجة حرارة الغرفة، ونزيدو عليهم نص كاس تاع lait concentré. اللي ما عندهش يدير زوج مغارف كبار تاع حلوة الترك، ونزيدو معاهم كاس كيما اللي عبرنا به الكاوكاو تاع سكر، ونبداو نخلطو في الخليط تاعنا. ساهل هذا، غادي يوجد معاكم في 5 دقائق. نخلطوهم كاع ب spatula كيما راكم تشوفوا، ونبداو نلمو فيهم بكاس ما بارد، toujours كاس اللي عبرنا به الكاوكاو يكون بارد باش نلمو به la pâte تاعنا. ونزيدو عليهم زوج مغارف كبار تاع كاكاو باش يعطينا اللون هذا البني، ونجمعوهم كاع في رحبه كيما هكا. نديرو له film alimentaire عفوا، وندخلوه للفريجيدير يريح. جيبوا اي moule عندكم، اي moule عندكم، اي حاجة تبغوها، وديروا له chocolat au lait. اللي يبغي يدير chocolat noir يدير chocolat noir، تبغي دير au lait دير au lait. المهم البنه غادي تتبدل باينه. تبغوا ديروه des boules تاع 25 غرام وترمدوه direct في الشوكولا هكا، ما يديلكمش الوقت، sinon هاد الخدمة تدي لكم شوية وقت. شاولا تجي شابه بزاف، تجي كيما نقولوا حنايا présentable. نديرو deux couches تاع شوكولا. نديرو couche الاولى نخلوها في ال congélateur تكون رقيقه. الا درتو couche غليظة c'est pas la peine ديرو deux couches، ولا درتو couche رقيقه كيما انا ديروها في congélateur ومن بعد خرجوها، زيدوا لها ال couche الزوجه. كي تجمد لنا الشوكولا تاعنا بالشكل الموضح، نجيبو ال moule تاعنا والخلطه هذيك ونبداو نعمرو. ما نعمروش حتى الفوق، toujours نخلو واحد 1 مليمتر باش نبلعوها بالشوكولا. وباش تتمشى لنا العجنه نديرو حدانا كاس تاع ماء شاولا، نشفو المغرف مليح، ما نرفدوهاش معمره ما، غير ندخلوها نشفوها مليح اي باش تتمشى لنا هذيك الخلطة تاعنا وصاي، ما تقعدش تلصق في المغرف. كي نعمرو ال moule تاعنا مليح نخلو 1 مليمتر كيما قلت لكم باش نعمروها شوكولا. نديروها في congélateur حوالي 10 ولا 15 دقيقة باش تقدر بروحها مليح مليح، parce que راه سخانة بزاف. ايا ونخرجوها، هذا هو الشكل تاعها، c'est-à-dire حاجة شابة بزاف. تبغوا من الفوق ديروا لها كراميل ولا زوقوها باي حاجة عندكم. كما قلت لكم، في بلاصة lait concentré تقدروا ديروا حلوة الترك، في بلاصة البندق ديروا كاوكاو، وهذه هي. هيا المهم صحة عيدكم، تعيدوا بالصحة. خلونا j'aime، commentaire، بارك الله فيكم. هيا والى الملتقى، صحة عيدكم، تعيدوا بالصحة والهنا.